وكنعرف بنتي غتشوف داكشي، ما كنقدرش. انا مرا قوية وغاديه في حياتي وما زوقيش. ملي كنت نحط راسي بالليل ونعس كنتفكر شنو قال لي mon ex، ما كنقدرش نعس. كنشوف بزاف ديال البنات هما عاهرات في الحقيقه، عاهرات في الحياه، ما يقدروا يتزوجوا، يقدروا يقدوا حياتهم. انا ما نقدرش. نبيل قتل لي حياتي زعما العاطفية عمرها ما تعاود تنوض بسبب نبيل عيوش. واش في نظركم الغلط ديالها ولا ديال نبيل عيوش؟ الجرأة اللي تتلمس فيه جرأة. لا، هو الجرأة، الممثل هنا يعطيه فلوس معك جرأة. كشتي سعيد باي يعطيه فلوس، هو حيد سروالو، ما عندناش مشكل. انا كنت داير بزاف ديال les tatouages اللي فيهم la vie ديال هاد le tatoueur اللي اسمه ابيضار مالها. يا سيدي، التعليق ديالك. انا ما متفقش على الهضرة ديالها اللي مشات تتقول على برا. une fois تتخرج على برا تتولي beaucoup de blabla، وشدات وتيرات في العالم كامل، وتيرات تيرات في المغرب كاع باش دير بلاصتها تما. وكان هذاك الانسان واش حملات على ظهرها الفيلم ديال زين اللي فيك؟ لا. لا لا لا، ما حملات لا على ظهرها لا والو، فهمتي؟ ما كاين لا هزات على ظهرها لا والو، لحقاش هي في الاخر اللي بقات في الواجهه. كون سكتات وجمعات ما غاديش توليه. كون هضرات شي وحده من دوك البنات الجوج اللي هضروا، كون ولاو هما اللي هازين الفيلم على ظهرهم. واخا واخا. سي سعيد، لاباس؟ اللهم لك الحمد، بارك. فرحان؟ شكرا. فرحان حين شفتك. شكرا شكرا. يلا جيتي، بقاش غتمشي؟ غدا. غتبقى في البلاطو الليل كامل؟ ما علينا، انا متبعك من راس العين، عاقل عليه. الله ودي. من تما غبرتي، شكون ضربك بالعين؟ انت اللي ضربك شي واحد بالعين، ما بقيتيش تتفرج فيا. كدير ادوار هكا دايزه، mais راس العين كان زوين. شنو هو؟ بفرططو. اهضر على اللي بغيتي. ما عريتيش على الموهبة ديالك، ولكن عريتي على شي حاجة اخرى. اللي بدلوك. نقاد نقاد نقاد، انا مرحبا نقد. مقتنع بالدور ديال بفرططو؟ مقتنع انا بجميع الادوار ديالي. غير كدور. غير تندور انا، والله الا عندك الحق، هذه زوينه، انا غير تندور. وماك ما درتي. ملي تدور انت ندور انا. واش تيعايرني هذا؟ لا، شنو هي؟ يدور دورانا، فينا هي؟ جات من الدور اللي كدير. كنا زوينين. بغيت شي حد نتكى عليه. بغيت ما بقيتش شوف، انا تنقول لهم، تنقول لكم بان ما يمكنناش نعيشوا بلا راجل، ما يمكنناش، impossible نعيشوا بلا راجل. الراجل هو السند والراجل هو الحيط. الا كان راجل مزيان، كان راجل اهل الثقة كيف كنقولوا، المعنى الحقيقي ديال الراجل. donc انا عييت من نكون قوية، ما بغيتش انا ما قوياش، انا ضعيفة، انا ما بقيتش بغيت نكون قوية. ولكن الناس شهرزاد راه كاملين كيشوفوك كيقولوا شهرزاد قوية. لا، ما قوياش اخويا، ما قوياش. عرفتي شنو؟ ملي تنخلع بوحدي، شدني القفقاف عيب بوحدي. مرعوده كيف كنقولوا، مرعوده، ما بغيتش نبقى قوية. واش بصح المراة ما تقدرش تعيش بلا راجل؟ جاوبونا في التعاليق. كنت غنطلق من راجلي بسبب المرض ديالي، لان ما بقيتش كنرضى، كنقول jeune وعاد تزوجنا، ما فرحتش حتى بنتي، ما فرحتش بها، كانت كطيح لي من يدي، تليفون كنهزو ما كنقدرش كيطيح لي، يعني الجهاد ما بقاوليش في المفاصل كاملين، والغريب ما كيلقاو فيه حتى حاجة، التحاليل كلهم اللي خص يداروا كاملين حتى حاجة. كيقولوا لي psychiquement داكشي، عرفتي فاش كيقولوا لك psychiquement كتخرج كاره، كتقول غير يقولوا لي فيك شي حاجة وما يقولوا ليش والو. صعيب. انا ما كنامنش بداك الشيء، هو السحر كاين والعين حق علينا، ما غاديش نكرهوا هادشي، غير انا كنقول الانسان ما يحضي راسو ال max. خير كيرجع بموزوي، عجبو الدور وخداه. ولكن السي صلاح الدين بن موسى يقدر يكون السي رشيد الولي خافك لا تمرض. وراه هو اللي خاف يمرض الا ما خداش الدور، الا ما خداش الدور غادي يمرض. اش تقول رشيد الولي كان كيسمعك؟ الا قلنا لك السي صلاح الدين موسى المسامحة. يا ساره، شحال من شفتك يا صاحبتي، توحشتك. حنا اصلا ما تنتلاقاوش. نتلاقاو قال لك تعافيتي. لا اختي، كيبان لي راسي انا باقا هي. كحل هنا يا صاحبتي. ويلي ياك شي حاجة جلخاتني. لا، المسامحة على شي حاجة بسيطة اللي دارت، اما المسامحة كتسامح شي حاجة في ال carrière ديالك. ويلي ياك ماشي الحاجة جلخاتني. تحتي مع الباب واقيلا دابا ما كنتي خارجه. ما تضربت لا مع الباب لا والو، غير الشمس واقيلا. الشمس. عندك هنا كحوله بزاف. ما كنعش بكري، الخدمة هاد الايام عندي la charge، كنسهر في الليل وكنفيق الصباح بكري. خدمتي؟ شحال هاد 4 سنين هادي. كنتي حامله، كنتي كتغني في الملاهي الليلية. et alors كنغني. حنا كنعرفوا الصغير والليل والدخان. ومن بعد ومراة حامله ما عندهاش امكانيات، شنو غتمشي دير وهي عندها واحد البركة ما تجبد من هنا؟ وانا حامله بكرشي قد هكا، كانوا كيقولوا الدراري اللي خدامين مورايا كيقولوا ستاتيه غتولد دابا. شنو الراي ديالكم في هادشي اللي دارت ستاتيه؟ مرات خاي هضرت معايا في واحد الصباح، قالت لي وسيمه شوف راه الدكتورة شاكه كاين شي حاجة خطيرة وهذا. قلت لها لا لا ما يمكنش، انا حيت عندي داك الصدمة ديال الوالد ما بغيتش نعاود نعيش داك الفترة. من بعد موراها بواحد toujours لقينا بان vraiment كاين مرض خطير، والحمد لله تعالجت منه الحمد لله. الله يشافي كل واحد مريض ولا عنده شي حد عزيز عليه مريض، راه اللي يتمنى يطلب صحته. شتي ملي كتشوف هادشي ديال المرض وديال الصحة، وكتشوف شي حد اللي كيتقاتل باش يدمرك ولا يطيح منك ولا باغي ينهب ولا باغي يكون هو واعر، هادشي كتبقى تشوف التفاهة، راه كاين تفاهه. الله يجعلنا دائما غابه والناس فينا حطبه. اولا انا ما مجوجاش، اعلنت على الطلاق ديالي 5 سنين هادي تقريبا، 13 عام ديال الجواج فيه ما فيه من كفاح وبعض الرزق، حمد الله وشكرنا عليه. وكتبقاو تسولوا على الاسباب، وعلاش انت طلقتي وعلاش ما تيهرب من دار العرس، عارفينها. وما باقي مازال شي حد تصورتي انا والطليق ديالي واقحامنا في مشهد واحد على اننا مجوجين. سمحت في المستحقات ديالي، تخيلوا سمحت في المستحقات ديالي كاملين. ايضا ما خديتش الصداق ديالي كاع فاش يلاه تزوجت، ما عمري هضرت في هذا الشيء كاع، لاني ما عنديش اهتمام بهذه الطقوس المادية لاتمام الزواج. وما كان الزواج هو مبني على الصدق، مبني على الامانة، ويقوم على الرحمة والمشاركة والامان، احساس بالامان، لا طمع لا استغلال لا شد ليا لا نقطع عليك. ستين ما 66 زعما نموت، نبدا نكحب وصدري ضارني وراسي، وانا في السبيطارات كنقلب يديروا لي التحاليل ديال الدم واللي راه حقا دارت. انا هكا غنبقى شطحت، ما قليت من حد، غنيت ما قليت من حد، لبست البلدي ما قليت من حد، لبست الرومي ما قليت من حد. واخا يكون ال mode ديال الصهد غتلقاني لابسه 3 4 ديال السراول، 3 4 ديال التريكوات. كنتي ضعيفة لهاد الدرجة ابتسام؟ غير باش بنادم يعطيني اتساع في ديك الوقيته وباش ما نبانش ضعيفة. هو راه كنبان لان وجهي كان وجهي ضعيف، ولكن داكشي اللي قال لي راسي لبسي 3 السراول، لبسي 3 تريكوات، راه غتباني عامرة وصافي وراه غادي يعطيوك اتساع. واش الضعف ممكن يدير مشكل للمراة في حياتها؟ اذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الان في القناة. ما غنديرش العرس. علاش؟ انا عارفه راسي متاكدة ملي كنت عندي 16 عام انني ملي نتزوج ما غنديرش العرس. شوف انا صراحة ملي توفات ماما نهار 3 ايام ما عرفتش شنو جاني، قلت لصاحبتي شوفي نهار غنتزوج ما غنديرش العرس، حيت العرس اللي ما فيهش ماما ما بغيتوش. هذه هي الجملة اللي كانت. واش في نظركم العرس حاجة ضرورية ولا غير حفلة صغيرة كافيه؟